السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم فاطمة أيمن من Winners Academy. النهاردة إن شاء الله هبدأ معاكم ستوري اللي هي موجودة اسمها كيامية Summer، اللي هي صيف الخيامية. الستوري دي مقررة على الصف الرابع الابتدائي في منهج كونكت بلس. الفكرة كلها لقيت ناس كتير مش عارفين إن هي أصلا مقررة، وفي البارت اللي أنا هشرحه النهاردة هو البارت نمبر 1، وإن شاء الله هيكون في فيديو تاني هيكون بارت نمبر 2. فيلا بينا نبدأ. Please don't forget to subscribe my channel. The first picture. أنا أحكي الأول بالعربي وبعدين أحكيها بالإنجلش. في يوم من الأيام كان في بنوتة اسمها زينب. زينب دي كان بنوتة كيوتة وجميلة. زينب الجميلة دي أخدت أجازة في الصيف زي ما كلنا بناخد أجازة. بعد ما عدى أسبوعين من فترة الأجازة بتاعتها زهقت قوي وحست إن هي she was bored، يعني كانت زهقانة، ففكرت في فكرة حلوة إنها تروح وتزور مين؟ وتزور grandfather، أو ممكن أقول عليها grandpa اللي هو جدها. عرضت الفكرة على باباها ومامتها، وباباها ومامتها وافقوا. تعالوا نشوف الأول بيقول إيه البارت ده. Zainab was bored. It was the second week of the summer holiday. Zainab said, "Let's go visit Grandpa." Her mother said, "Yes. He's sad at the moment. I think you can help him." زينب كانت زهقانة، ده يعتبر تاني أسبوع عدى عليها في الأجازة الصيفية. زينب قالت، ايه رأيكم let's go visit grandpa. يلا بينا نروح عشان نزور جده. ومامتها قالت لها yes, he's sad at the moment. I think you can help him. ايوه هو فعلا حزين في اللحظة دي، تعالي بينا، يلا بينا، او اعتقد ان احنا لازم نساعده، او انت تقدري تساعديه. I think you can help him، انت تقدري تساعديه، اعتقد كده. طب هو ليه جدها حزين؟ تعالوا نعرف ايه اللي حصل مع جدها. Look here. Zainab went to her grandparents by the train. زينب راحت تزور جدها وجدتها بالقطر زي ما انتوا شايفين، وهم طبعا مبسوطين جدا وهم بيسلموا عليهم. تعالوا نشوف ايه اللي حصل. Zainab got off the train. There was her grandfather and grandmother. Her grandparents were very pleased to see her. زينب نزلت من القطر وبصت لقيت جدها وجدتها مستنيينها. كانوا very pleased، مبسوطين جدا ان هم شافوها. قاعدين كده بقى مع بعض بيتكلموا، جده بيبدأ يحكي المشكلة بتاعته أو القصة بتاعته اللي عشانها زينب هتقدر تعمل حاجة حلوة عشانه. تعالوا نشوف. After tea، بعد الشاي، Grandpa said، جده بيقول My eyes are not very good now. عينيا دلوقتي ما بقتش كويسة. It's difficult to work. صعب عليا جدا أشتغل. I can't see to sew. أنا مش عارف إن أنا ما أقدرش، بقيت دلوقتي مش قادرة أشوف إن أنا أخيط. I think I'll have to stop making things. متهيألي إن أنا خلاص هوقف عمل أو صناعة الأشياء. Grandpa was one of the tent makers. Grandpa يعتبر واحد من الناس اللي بيصنعوا الخيم. He was one of the best artisans in Kamehameha Street. ويعتبر واحد من أفضل الحرفيين. artisans واحد من أفضل الحرفيين في شارع الخيامية اللي بيصنعوا الخيم اللي معمولة طبعا بالخيوط. زينب said, "Oh no, you can't stop. You make such beautiful things." زينب بتقول يا خبر، ما ينفعش توقف شغل يا جدو، انت بتعمل حاجات جميلة. يبقى جدو دلوقتي مش هيقدر يكمل شغله وقرر كده علشان ما بقاش يشوف زي الأول، وعينيه بقت ما بتشوفش كويس. هتبدأ بقى أبو جد زينب وزينب بيروحوا المحل بتاعه علشان يوريها البيكتشرز اللي هو بيعملها بإيده، والحاجات دي كلها هاند ميد يعني مصنوعة بالإيد. طيب هل زينب هتعجبها حاجة من الحاجات دي؟ وهل زينب هتقترح على جدها اقتراح علشان تقدر تساعده لأنه مش شايف كويس؟ تعالوا نعرف. ادي زينب الجميلة اهي. زينب and her grandfather visited the shop. زينب وجدها بيزوروا المحل أو زاروا المحل، ده في الباست simple. visited. زينب said, "Oh look, I love this big picture with all the flowers." قلت له الله بص كده يا جدو، أنا بحب الصورة الكبيرة دي اللي فيها كل
الورود. Did you make it grandpa؟ انت عملتها يا جدو؟ رد عليها جدو وقال لها Yes, it took me nearly 4 months. أخدت مني حوالي 4 شهور. محدش يقول لي months ها؟ 4 months. It took me nearly 4 months. أخدت مني 4 شهور months. It's made of thousands and thousands of small stitches. مصنوعة من آلاف وآلاف الخيوط. Stitches, stitches. I measured and cut all the pieces by hand. أنا قستها وقطعت كل القطع دي بإيدي. Said Grandpa. All by hand? That's amazing. إيه ده كل ده بإيدك يا جدو أنت عملته؟ دي حاجة تحفة. يبقى جد زينب أخد زينب وراحوا يشوفوا المحل. زينب عجبتها بيج بيكتشر كانت مليانة بالفلاورز اللي هي البيج بيكتشر دي، ولو تبصوا كده عليها وهو عاملين الصورة قريبة. البيج بيكتشر دي أخدت حوالي 4 شهور من جده علشان يخلصها، لأن كلها معمولة ستاتشز بالخيوط وأخدت آلاف وآلاف الخيوط. جده إزاي بيعمل الخيوط أو بيعمل الصورة دي؟ بيقول I measured أنا قست بيقيس كده بمزورة عنده and cut all the pieces وقطعت كل القطع دي by hand. بيبدأ يقيس زي ما انتوا شايفين مثلا القطع المتقطعة دي، لو حد بيحط مثلا صورة يعلقها بتكون هاند ميد مصنوعة من الخيوط ويعلقها على الحيطة. بعد كده هيبدأ بقى جده يعرض لها الشغل بتاعه. اللي في ايده ده اسمها نيدل اللي هي الإبرة. هي مش مقررة عندك في الورد بس اعرفها واحنا ماشيين في الطريق كده. وده شكل البورت اللي هو هيبدأ يمشي عليه جدها زي ما مرسوم هنا الأول، ويبدأ جدها يمشي عليه بالثريد واللي هو ستيتشز ويبقى متخيطة وتظهر بالشكل ده في الآخر. الأشكال دي بتبقى منها أشكال كتير جدا. فهي زينب بقى بتقول لجدها إيه What's your favorite design grandpa؟ asked زينب. What's your favorite design grandpa؟ asked زينب. زينب بتقول له طب ايه يا جدو افضل ديزاين او افضل تصميم انت عملته بحب يعني او المفضل بالنسبة لك. favorite design وجي silent. فرد عليها جدها وقال لها I like sewing lotus flowers. I like sewing lotus flowers. أنا بحب خياطة زهرة اللوتس. And geometric patterns ممكن تقولها geometric patterns عادي برضه. وبحب كمان صناعة الأشكال الهندسية. Best. And I also like sewing birds. وكمان بحب خيط أشكال الطيور. I use my best stitching on the patterns. بيستخدم أفضل الخيوط على الأشكال بتاعته اللي هو بيرسمها دي. But my eyes are not good now. It's sad for me. لكن عينيا مش كويسة خالص دلوقتي. دي حاجة حزينة بالنسبة لي. قامت زينب ردت عليه وقالت له يا جدو أتمنى كنت أقدر أساعدك أخيط معاك وأساعدك. فقالت له I wish I could sew and help you. said زينب. I wish I could sew and help you. said زينب. Her grandfather smiled. ضحك كده وجده ابتسامة كده وقال لها I can teach you. أقدر أعلمك. Do you want to learn؟ حابة تتعلمي؟ قامت ردت زينب وقالت له yes please. يا ريت يا جدو. وخلص البورت ده بتاع الستوري. فاسم الستوري كايا سمر ده part number 1 يعني صيف الخيامية. The first question How was Zainab in the second week in the summer holiday? How was Zainab in the second week in the summer holiday? She was bored. كانت زهقانة. Number 2 What did Zainab suggest to do? زينب اقترحت تعمل ايه suggest. بسأل story في past simple. فلما اجي اجاوب اقول suggested. She suggested to go visit her grandpa. She suggested to go visit her grandpa. هي اقترحت انها تزور جدها. ناخد بالنا من الايدي في past simple. طيب question تاني بيسأل بداد. بدام سألني بداد معناها ان انا هجاوب yes or no. Did Zainab's parents accept to let her visit her grandpa? Did Zainab's parents accept هل بابا وماما زينب وافقوا to let her visit her grandpa إن هي تزور جدها? Yes, they did. Question تاني بيقول Why was her grandfather sad?
Why was her grandfather sad at the moment? Why was her grandfather sad at the moment? ليه جدها كان حزين في الفترة دي؟ As he would stop working. As he would stop working. لأنه هيوقف شغل. هيوقف شغل. As زي because. As he would stop working. إنه هو هيوقف شغل. Number 5. How did Zainab go there? How did Zainab go there? زي زينب هتروح هناك. She went by train. She went by train. طبعا هي راحت بالقطر. 6. How did her grandparents meet her? How did her grandparents meet her? ازاي جد وجد وتيتا قابلوها. grandparents اللي هو grandma and grandpa, a grandfather and grandmother. دي grandparents مش grandparents. لا ما فيش الكلام ده. grandparents. يلا نقولها سوا. grandparents لازم صوتك في الانجليش يبقى قوي. تاخد بالك من pronunciation. They were very pleased. They were very pleased. مش هقول they are. لا هقول they were لأن ده في past simple. الpast بتاع verb are were. Number 7. What did her grandpa say about his eyes? What did her grandpa say about his eyes? جده قال إيه عن عينيه؟ فاكرين؟ أيوة. سامعاكم بتقولوا إيه؟ أيوة. قال he said that it was difficult to work to see. It was difficult to work to see. صعب بالنسبة له إنه يشتغل عشان يشوف. As he couldn't see to sew. As he couldn't see to sew. طيب لو الانسر دي انت مش فاكرها انت ممكن تبدأ من اول البارت اليالو ده من اول اليالو. ممكن بدل ما تقول he said that تبدأ بالانسر على طول. It was difficult to work to see as he couldn't see to sew. It was difficult to work to see as he couldn't see to sew. كان صعب بالنسبة له انه يشتغل عشان يشوف وكمان مش قادر انه يشوف عشان يخط. عايز تقف برضو لحد كلمة زي ما انا عاملة كده زي it was difficult to work to see برضو ما فيش مشكلة. لما حاجة ادتني المينينج للكويستشن ده أو أنت جاوبت على الإجابة الصح. Number 7. What was grandpa's job? What was grandpa's job? كان وظيفته إيه؟ كان يعتبر صانع الخيم. يبقى he was a tent maker. He was a tent maker and he was one of the best artisans. And he was one of the best artisans. يبقى هتركز على كلمة tent maker, artisans. tent maker اللي هو الشخص اللي بيصنع الخيم وartisans اللي هم الأشخاص الحرفيين زي برضو النجار مثلا عشان هو بيعمل حاجة بإيده بيصنعها بإيده. artisans لو انت نسيت تفتكرها بكلمة art وبعدين حط verb is يبقى artisans. Good job. الكويشن اللي بعده number 8 بيقول where did her grandpa work هما جدها شغال فين أصلا يبقى اسأل على where يبقى بيسأل على place وplace يعني مكان. he worked مش worked مش worked he worked in Kayame Street. he worked in Kayame Street شغال في شارع اسمه شارع الخيامية. تاخد بالك ان في verb did وفي verb work الاتنين يخبطوا في بعض وينزلوا worked بنحط لها في الاخر ed عشان الverb في past simple وانا بجاوب الستوري. Number 9. Was Zainab happy to hear her grandpa's decision to stop working? Was Zainab happy to hear her grandpa's decision to stop working? هل زينب كانت مبسوطة لما سمعت إن قرار جدها إنه هيوقف شغل؟ decision. هل هي كانت مبسوطة لما سمعت قرار جدها إنه يوقف شغل؟ No, she wasn't. لا ما كانتش مبسوطة. Number 10. Where did Zainab go with her grandpa? زينب راحت فين مع جدها؟ They visited the shop. هم كانوا بيزوروا المحل. Number 11. What did she love in the shop? هي حبت ايه في الشوب مش الشوب shop. What did she love in the shop? كانت بتحب ايه did مع verb love يبقى اسمها she loved. She loved the big picture مش بكتشر لا يبقى تاني she loved the big picture with all the flowers. نركز يا جماعة احنا بنقول ذا كمان التي اتش في الانجليش مهمة جدا ذا او ذا. يبقى زينب حبت ايه في المحل؟ حبت البيج بيكتشر. عايز تبدأ لي the big picture with all the flowers انا ما عنديش مانع والافضل ان انا اكتب full sentence زي ما انا كاتبه كده.
What did she love in the shop? She loved the big picture with all the flowers. Question number 12 بيقول How long did Zainab's grandfather spend to make the picture? How long did Zainab's grandfather spend to make the picture? المدة الزمنية how long بسأل عن المدة الزمنية how long المدة الزمنية اللي أخد فيها جد زينب فترة إيه الفترة الزمنية اللي أخده الفترة اللي أخدها علشان يعمل الصورة الكبيرة أخد حوالي 4 شهور أقولها زي بالإنجلش أخدت منه 4 شهور يبقى it took him ممكن أقولها it took him أو it took him about 4 months it took him about 4 months طيب question تاني بيقول 13 were the pictures handmade هل الصور دي كانت بصنع اليدين handmade أي واحد يقول لي طب ما أي صورة بصنع اليدين يا مس هقول لك لا في صور ممكن مثلا أقصد بيها مش داخل فيها أي حاجة تترسم زي اللي أقصده إيه إن كلها صناعة يدوية يعني مفيش أي آلات هي اللي بتصنعها تمام يبقى كل الصور دي كانت handmade مش مطبوعة يعني بمعنى أصح أيوة كانت فعلا handmade بطريقة إن جدها كان بيعمل stitching على كل إيه part من الباترنز اللي كان بيرسمهم قبل ما يمشي بالخيوط يبقى yes they were question تاني بيقول How did Zainab's grandfather make the pictures? ازاي هو بيعمل pictures؟ تعالوا نشوف بيستخدم آلاف وآلاف الخيوط بيقيسها ويقطعها بإيده بيستخدم آلاف وآلاف الخيوط وبيقيس القطعة وبيقطعهم بإيده يبقى they were made of thousands and thousands of small stitches they were made of thousands and thousands of small stitches يعني هم مصنوعين من آلاف وآلاف الخيوط طيب he measured and cut the pieces by his hand and cut the pieces by his hand كان بيقيس وبيقطع القطعة دي بإيده 15 what is her grandfather's favorite design ايه هو إيه التصميم المفضل لجدها كلمة design اللتر G silent كلمة design اللتر G silent ومعناها تصميم طبعا البتاع اللوتس فلاور والاشكال الهندسيه والطيور فنقولها he likes اي واحد يقول لي طب ليه مس ما قلتيش عليها like في الباست سمبل لا لان الحاجات اللي لها علاقه بكره حاجه او بحب حاجه بنستخدم عليها present عادي كانه بيوصف تمام لو بيوصف ان هو بيحب الحاجه دي فبنقول he likes sewing lotus flower geometric patterns and sewing birds هو بيحب خياطة زهرة اللوتس وكمان الأشكال الهندسية وكمان الطيور Number 16 What did Zainab wish هاخد الفيرب that هيخبط في الفيرب اللي اسمه wish هينزل بفيرب تاني اسمه wished مش wished ها wished يبقى she wished she could sew and help him she wished she could sew and help him يعني هي تمنت إن هي تقدر تخيط وتساعده could letter L silent could يعني كانت تقدر أو كانت تستطيع في الباست simple 17 who مادام هو يبقى أنا بسأل بيه عن person يعني شخص يبقى مين الشخص تعالوا نشوف who will help Zainab to learn how to sew who will help Zainab to learn how to sew مين اللي هيساعد زينب إنها تخيط her grandfather مش her grandfather لا مفيش كلام ده her grandfather خلي letter D في النص كده طاير شوية her grandfather thank you برافو 17 do you think Zainab is a kind girl تفتكر إن زينب دي بنوتة عطوفة why أو طيبة why وإيه الدليل على كده دي critical thinking questions يعني دي أسئلة كده بتشغل فيها دماغك وتحاول تجاوب من اللي انت شفته من المواقف اللي عملتها زينب أو بداية الستوري لحد ما احنا وقفنا يبقى تاني question بيقول do you think Zainab is a kind girl and why yes because she needs to help her grandfather أيوة هي بنوتة عطوفة فعلا وجميلة وطيوبة ليه because أو as she تاني أنا أسفة because she needs to help her grandfather لأن هي عايزة أو محتاجة تساعد جدها as he can't see well لأن هو مش بيشوف كويس
Do you think Zainab is a kind girl? Why? Yes, because she needs to help her grandfather and he can't see well. وهو ما يقدرش يشوف كويس. 18. Was Zainab happy to start learning sewing? زينب هتبقى مبسوطة أو كانت مبسوطة لما بدأت تتعلم؟ أيوة. Yes she was. Yes she was. مادام هو سألني question was برد عليه في الانسر was. مادام هو سألني question ما فيهوش WH من حقي إن أنا أجاوب yes و no. ما تنساش الكاما البلو دي والفول ستوب اللي في آخر الجملة. في questions بقى دي complete. هنلعب لعبة أنا وأنتم. الكويشنز دي انا مش هعرض فيها الانسرز وهطلب منكم في الكومنتس اي حد يتفرج على الفيديو نفسه يستفاد يكتب لي الانسرز الموجوده بالكويشنز دي بالنمبرز بتاعتها في الكومنتس وانا هتاكد هي صح ولا غلط وارد عليه. ايه رايكم؟ يلا بينا نلعب اللعبه دي. واللي مش فاهم كويشن منهم يقول لي يا مس في كويشن نمبر كذا انا مش فاهمه لو سمحتي حضرتك اشرحي تاني انا ما عنديش مانع. في question بيقول number one complete the second part اللي هو شكل الأسئلة اللي بتيجي. بنقول number one زينب was space so she can suggest to go her grandfather. كانت حالتها ايه؟ bored so she suggested to go visit her grandfather. Number two she went there by هي راحت هناك by بواسطة هحط بعدها transportation وسيلة مواصلات by train مش ترين مش ترين train. 3. Her grandparents were spaced to see her. هم كانوا مبسوطين لما شافوها. تفتكروا هم كانوا مبسوطين لما شافوها were ايه بقى were pleased زي كلمة please بنحط لها في الآخر دي pleased. Number 4. Her grandfather was as he decided to leave his space. Her grandfather was كان حالته ايه sad as he decided to leave his لأنه قرر يسيب his job وظيفته. 5. Her grandfather's problem was he couldn't كانت مشكلة problem مش problem كانت مشكلة جدها إنه he couldn't هنكتب see يشوف he couldn't see well. 6. My eyes aren't عينيا aren't space now aren't good her grandfather said. يبقى مين اللي بيعمل الكوتيشن ده أو بيقول الكويشن ده اللي هو مين her grandfather. يبقى my eyes aren't good المفروض هنا أكتب good. Number 7. Zainab's grandfather was one of the best artisans يعني الحرفيين ويعتبر واحد من أفضل الحرفيين. 8. You make such beautiful things said زينب بتقول له أنت بتعمل حاجات تحفة beautiful things أو beautiful. 9. Zainab and her father and her grandfather space Zainab and her grandfather visit the shop. Number 10. Zainab loved this big picture كانت بتحب big picture with all the flowers. Number 8. It's a space to work it's difficult to work said grandfather. هتفتح انت زي التشطر الستوري وتبدأ تدور على الانسرز دي وتحلها مع نفسك. اللي محتاج الشيت ده عشان يطبعه ويقدر يذاكر منه ويستفاد يسيب لي في الكومنت وانا هسيب لينك الشيت ان شاء الله. Number 12. Yes, it took space about 4 to make it said my grandfather. أقولها ازاي؟ Yes, it took him أو it took me عشان هو كان بيتكلم على نفسه فأقول yes it took me about 4 months نحط لها months مش months to make it said grandfather. Okay. 13. It's made of thousands and thousands of small stitching said grandfather. موجودة برضه في الستوري. 14. I space and cut the pieces by space said grandfather. I measured يعني بيقيس and cut the pieces by hand أو my hand. 15. Zainab grandfather favorite designs التصاميم اللي كان بيحبها جدها أو المفضلة بالنسبة له كانت عبارة عن هنقول lotus flower geometric patterns and birds وطيور.
16. I wish I could sew and help you. أنا كنت أتمنى إن أنا أخيط وأساعدك. 17. I used my best. stitching. استخدمت أفضل الخيوط. On the picture. 18. Zainab asked her grandfather to space him. To help him. في question تاني المفروض إن أنا كنت هقول لكم عليه، هو ليه أصلا جدها كان حزين في اللحظة دي؟ حد يعرف؟ لما مامتها قالت لها فعلا جدك حزين يا زينب، فكان ليه جدها حزين في اللحظة دي؟ حد فاكر question ده؟ بنقول تاني why was her grandfather sad at the moment as he would stop working، لأنه هيوقف شغل. كده أنا خلصت الستوري الحمد لله بفضل ربنا. مش محتاجة منكم بس غير إن شاء الله أي جزء في المنهج صعب عليكم إن شاء الله تبلغوني، تسيبولي في الكومنت أي بارت أنتم مش فاهمينه، وهقدر إن شاء الله أساعدكم. الشيت كمان أقدر إن أنا أسيب لكم لينك الشيت في الديسكريبشن لو أنتوا طلبتوا مني في الكومنت. وإن شاء الله هيكون في بارت تاني للستوري، بلس إن في بارت تاني أو في فيديو تاني إن شاء الله هسجله على البريزنت سامبل للجرامر. هحاول أجمع بقدر الإمكان الجرامر اللي كان على يونت 1 علشان، واسيب كمان لينك الشيت لو انتوا حابين في الديسكريبشن. وان شاء الله بلغوني اي بارت انتوا مش فاهمينه واقدر اساعدكم فيه ان شاء الله. اختم الفيديو بالصلاه على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. Thank you so much guys, and I'm still waiting for your comments. Have a great day. Bye bye.